Salam alaikum. Donc, d'abord, l'univers plus, deuxième année collège, la leçon 4, les nombres rationnels, produits et division. Dernière la leçon, la vidéo là. D'abord, on dira des exercices. باش نفهموا مزيان الدرس. غتاخدوا معايا la page 48 دائما من manuel ديال l'univers plus. Exercice, إذا كل exercice غنحاول ندير فيه expression وتكملوا نتوما les autres expressions. L'exercice 1, donc عندي 3. Donc l'exercice 1, 3 sur 4 fois 7. كاينين دي زيليف ما كيعرفوش يتعاملوا مع هاد لا فورم هادي، كيديروا 3 fois 7 و 4 fois 7، ولكن نورمالمون راه 7 اشنا هي 7؟ هي 7 sur 1. Donc 3 fois 7 21، 4 fois 1 هي 4، donc هي 21 sur 4. هنا ما كنقلبوش على لو دينوميناتور كومون، كنضربوا البسط في البسط والمقام في المقام، لي نيميراتور لي دينوميناتور. L'expression, l'exercice 3. L'exercice 3, on a 2, donc 3 sur 5. 3 sur 5 fois 2 sur 7. غير لا نعطيكم ديما إلا لقينا لا سامبليفيكاسيون قبل ما نحسبو. donc 3 fois 2. هنا ما كاين باش نختازلو، donc غتعطينا 3 fois 2 sur 5 fois 7. 3 fois 2 est égal à 6. 5 fois 7 il y a 35. Exercice 6. La question 6. Donc 17 sur 8. شوفوا بحال هاد l'expression كنحصلوا فيهم بزاف وهما راه سي تري سامبل. fois 8 sur 7. كنضربوا 17 fois 8 sur 8 fois 6. ولكن هنا كاين لي لاف اللي كيمشي يقلب على 17 فوا 8 ويحسبها ويضيع الوقت. كاين لي لاف اللي كيقول عندي هنا 8 جو سامبليفي كتبقى ليا 17 سور 7 صافي، وانا كنحسب تو سامبلومون. لا ميم شوز بور ليكزارسيس 7. لا كيسيون 7 غير هنا ما كيكونوش عندنا بعض المرات ما خصنا نديرو لا ديكومبوزيسيون، بحال دابا هادي 3 sur 20 fois 5 sur 21. إذا la même chose كنديرو 3 fois 5 sur 20 fois 21. ولكن هنا شنو كندير؟ ما كنحسبش، كندير 3 fois 5. علاش؟ حيت كيبان ليا 20 هي 4 fois 5. كندير لا ديكومبوزيسيون، كنفكك العدد. 21 هي 7 fois 3. donc je simplifie par 3. 5 اش كيبقى ليا 4 fois 7 28. كاينين عاوتاني لي غادي كيوقع، كاين اللي كيجي كيدير هنا 28 وهي لا. فين كاينه 28؟ كاينه في لو دينوميناتور، خصها تبقى في لو دينوميناتور. اشنو بقى ليا في لو نيميراتور؟ ما بقى ليا والو. نورمالمون راه هادي راه كاين فوا 1، واخا ما كنكتبوهاش، اذا خصني ندير هنا 1 sur 28. هذه هي لا فورم irréductible. لا كيسيون 8 حتى هي فيها اكسبرسيون اللي ما كنعرفوش نتعاملوا معاها. إذا 49 fois 5 sur 14 هي نورمالمون 49 هي 49 sur 1 هي 49 fois 5 sur 14 est égal. donc 49 هي 7 fois 7 fois 5. 14 هي 7 fois 2. je simplifie par 7. donc كتبقى ليا 7 fois 5 هي 35 sur 2. وهنا كنحبس l'expression. غنمشي ديريكتومون ليكزارسيس 11 اللي فيهم 10. شايفين؟ دونك لا كيسيون 11. donc 11 عندي la première expression 3 sur 4 moins 2. 3 sur 4 fois moins 2 sur 7. الله يرضي عليكم. كاينين دابا لي زيلاف اللي كيجيش كيدير 3 fois 2 sur 4 fois 7. عنده هاد موان هذا ما عندوش مشكل يحيدو وكتولي ليكسبرسيون ديالك ايغور، كتولي خاطئه. درتي كاع 6 sur 28 جيتي حسبتي راه ما محسوباش، خاص هاد موان يبقى. علاش غادي نحيدو؟ وغنخلي عاوتاني موان 3 fois 2
حيت موان نقدر نلعب به، نقدر نخليه هنا ولا نجيبو للأول كاع، حيت غيبقى 4 هي 2 فوا 2 فوا 7. دونك جو سامبليفي باغ 2. هاد الاختزال هذا كيوقع فيه بزاف ديال المشاكل. كاين دابا اللي كتكون عنده 1 sur 2 فوا 3 sur 2 كيبدا يشطب، غير يبانو ليه اعداد بحال كيشطب. طير عليكم راه غنشطبوه هنا 2 sur 2 حيت كتعطينا 1. داكشي علاش كنختازلو بها، حيت القسمه ديال 2 على 2 كتعطينا 1 ماشي. اما هذه الا كانت هنا راه ميمكنش ليا نختازل، حيت 2 فوا 2 راه هي 4. اذا خص واحد يكون الفوق وواحد يكون لتحت ويكون كاملين فيهم لا ملتيبليكاسيون. دونك هادشي كله اللي كنقول لكم راه كيجي بالخدمه بلي زيكزارسيس. اكزارسيس لا كيسيون 12. لا كيسيون 12 عندي فيها لا فيرغول وعندي فيها 2 سين موان. اذا موان 5,4 sur 8 fois moins 4. اذا اول حاجه moins fois moins plus. دونك مشاو لي سين. 5,4 هي 2,7 fois 2 fois 4. اذا لي سين حيت مشاو ناقص وناقص عطاني زايد. هنا فاش كان عندي ناقص واحد راه بقى حتى الاخر. 8 هي 4 fois 2. وحيت هنا اصلا لو دينوميناتور هو 1. دونك جو سامبليفي باغ 4. 4 2 4 4 2 2 كتبقى ليا 2,7. دونك هذه هي لو ريزولطا. بغيت نكتبها سو فورم دون فراكسيون مزيان. اذا قلنا كاع درنا 27 sur 10 مزيان، خليناها هكاك راه صحيحه. غنمشي ليكزارسيس 17 اللي حتى هو في لا كيسيون 17. هنا كاينين بزاف ديال لي نومبر. اذا عندنا 2 fois 3 fois 7 sur 3 fois 5 fois 17 fois 2. On simplifie. Donc 3 3 2 2 كتبقى لنا 7 sur 17 fois 5. إلا بغينا نضربو شي عدد في 5 نضربوه في 10. 17 fois 10 هي 170 وكنقسمو على جوج هي 85. وهنا ما يمكنش لينا نديرو لا سامبليفيكاسيون. دونك كتبقى هكاك l'expression. Donc la dernière expression c'est la question 17. 9 fois 5 9. donc دائما الكسر خصو يكون قدام يساوي 9 fois 5 fois 15 sur 30 fois 12. هنا 9. اذا كنشوف اللوطا غناخدو. دونك عندي 30 هي 15 fois 2. 9 هي 3 fois 3. اذا كندير لا ديكومبوزيسيون. شحال من واحد كيجي هادشي صعيب. فوا 15 كاين اللي غيدير 15 اللي فيها 5 فوا 3 ولكن انا حيت 30 بانت ليا هي 15 فوا 2 و 12 هي 4 فوا 3. اذا جو سامبليفي باغ 15 3 3 اش كيبقى ليا؟ كيبقى ليا 3 فوا 5 هي 15 sur 2 فوا 4 هي 8. دونك هنا كتبقى اون فراكسيون irréductible. ما يمكنش ليا ندير ليها لا سامبليفيكاسيون. غنمشي ليكزارسيس 27 لا باج 49. اذا فيه لو برودوي وفيه موان باش ما نخلطوش الامور. دونك غنمشي لا باج 26 exercice 27. Donc la première expression عندي 3 sur 2 3 sur 2 fois 4 sur 7 moins 9 sur 7 fois 1 sur 2. الله يرضي عليكم. هنا عندنا موان يعني غنحسب هادو بوحدهم حيت عندي لا ملتيبليكاسيون. دونك 3 fois 2 هي 12 sur 14. بغيت ندير لا سامبليفيكاسيون ولكن غنقول لكم علاش ما درتهاش، علاش خليتها هكاك 9 sur 14 باش يكون عندي لو دينوميناتور كوما. حيت دائما خص العقل ديالي يسبق اليد. اذا كتبان لي 14 14 قلت بلا ما ندير لا سامبليفيكاسيون نضرب جوج خليتها هكا. دونك
عندي لو ميم dénominateur 14. 12 moins 9. 12 moins 9 c'est 3. 3 sur 14. Donc 3 sur 14 ما يمكنش ليا ندير على simplification. غنمشي la deuxième expression B. 12 fois. دونك دائما القواعد اللي دازو قبل ما كنفيوهمش ما كنحيدوهمش sur 1 sur 4. اذا هنا عندي لي بارونتيز غنحسب entre les parenthèses 5 sur 8. اذا on remarque que 8 est un multiple de 4. donc غنخلي هادي ونمشي ندير 4 fois 2 et 1 fois 2 باش يولي عندي le dénominateur commun. وكنخلي كل حاجه في بلاصتها. نتوما كتشوفوا ما جيت تسبقش هادي وحيد هادي بحال ما كايناش. donc 12 fois 5 moins 2 sur 8 est égal 12 fois. دابا غادا غنحيد لي parenthèses. 5 moins 2 هي 3 sur 8 est égal. donc 12 normalement il y a 12 sur 1. 12 fois 3 c'est 36 sur 8 fois 1 هي 8. ولكن عندي لا simplification نقدر كاع مثلا ما نحسبش ندير 36 ندير 12 ندير فيها 4 fois 3 ونخلي 3. 8 غندير فيها 4 fois 2. اذا فرقت هادي وهادي جو سامبليفي باغ 4 كتبقى ليا 9 sur 2. اذا هادشي لا كان عندنا لو بروبليم ديال لا سامبليفيكاسيون. غنمشي لا تخوازيام اكسبريسيون اللي فيها عاوتاني لي بارونتيز وفيها موان. دونك عندنا 3 sur 5 pardon 3 sur 5 moins 3 sur 25. يعني نتعاملوا ماشي واخا تكون ليكسبريسيون طويله القواعد هما خصني غير نعرف كيفاش نتعامل. فوا 5 sur 4 plus 1. هنا عاوتاني جو calcule ce qui est entre les parenthèses d'abord. هنا 25 c'est un multiple de 5 donc يكفي انني ندير 5 fois 5 3 fois 5 باش يولي عندي le dénominateur commun. moins 3 sur 25 est égal fois 5 sur 4. وما غنحسبش دابا كاين اللي كيدير هادي في البلاصه كيدير يساوي كيضرب كلشي في الزيرو. خص يكون عندك الصبر. غنمشي مازال ما غنحسبش هادي كنرجع عاد نحسب دابا هادي. دونك كتعطيني 25 3 fois 5 هي 15 moins 3 fois 5 sur 4 plus 1. هاد plus 1 غيبقى علاش حيت باقي لي بارونتيز وتحيد لا ملتيبليكاسيون عاد نجي ليه هو. اذا كتكون عندي 15 moins 3 هي 12 sur 25 fois 5 sur 4 plus 1 est égal. غنديرو 12 fois 5 و 25 fois 4 ولكن لا باش ما يكبرش ليا لو نومبر غندير لا سامبليفيكاسيون. 12 هي 4 fois 3 fois 5. 25 غندير فيها 5 fois 5 fois 4 plus 1. je simplifie par 5 4 كتبقى ليا 3 sur 5. شوف هاد 1 مسكين شحال هو صابر. كاين اللي ما كيكتبوش كاع كيخليه حتى يحتاجو عاد كيدخلوا لا بلس 1 هي 5 حيت نورمالمون 1 sur 1 كندير fois 5 fois 5 باش يولي عندي لو dénominateur commun est égal 3 plus 5 sur 5 c'est 8 sur 5. donc هاد l'expression كتعطيني 8 sur 5. غنمشي l'exercice 32. اذا حتى هذا كيكونوا فيه لي بروبليم. l'exercice 32 اذا 32 شنو عطينا تما كيعطيونا لي بوانتيير خصنا نعمروهم. عندنا 5 sur 7 كاين اللي ما كيعرفش يتعامل مع هادو فوا دونك لي بوين ايكال 1 ما كيعرفش شنو غيحط هنا كتبان لي هادي اون فراكسيون في الاخر كيقول 1 راه سامبل. شكون اللي كيعطينا 1 غندير 7 fois 5 لانفيرس حيت لانفيرس لي لا نومبر مع لانفيرس ديالو ديما البرودوي ديالهم كيعطينا 1. علاش نورمالمون اصلا باش ندير لا سامبليفيكاسيون 5 7 كيبقى ليا 1. اذا خصنا نديرو فوا 7 sur 5. الى عندنا باغ اكزومبل moins 7 sur 6 moins 7 sur 6 فوا كيعطيني 1 ياك. حتى هنا كندير لانفيرس حيت باش ندير لا سامبليفيكاسيون ب 6 خصها تكون الفوق
وندير هنا موان 7 وندير لي بارونتيز هنايا. دونك ها هي نورمالمون الا جينا عاوتاني درنا لا سامبليفيكاسيون 6 6 7 7 و موان فوا موان هي بلوس. غنمشي لا troisième expression 1 sur 9 fois les points عاوتاني ايكال 1. شنو غنديرو دابا؟ غتكونوا فهمتوا كيفاش هي 9 sur 1. باش كنديرو عاوتاني لا سامبليفيكاسيون كيبقى لنا 1 8. هنا عاوتاني 8 كاين اللي كتجي او 8 نضربها في واحد العدد باش تعطيني ما يمكنش 8 كبير سي نورمال. 8 هي 8 sur 1 غنضربوها في 1 sur 8. الا درنا 8 فوا 1 sur 8 راه كتعطينا 1. غنمشي ليكزارسيس 36. 36 كاين بحال هاد النوع ديال ليكزارسيس parmi les expressions ci-dessus laquelle est égale au quotient de 7 sur 5. اذا ملي كنقولوا لو quotient donc 36 لو quotient كنقصدوا به الخارج. لو quotient de h le quotient de 7 sur 5 يعني 7 sur 5 هنا sur par 2 sur 3. القسمه شنو قلنا كنديروا le premier nombre fois l'inverse ديال le deuxième nombre. Pardon. Fois 3 sur 2. Donc attention, كاين اللي كيدير فوق وكيخليها 2 sur 3 اللي كيقلب هذا. ها le premier nombre. ها le deuxième nombre. Donc est égal à 7 fois. Donc هما ما طلبوش منا كاع اصلا نحسبوا. ولكن قالوا لنا parmi les expressions ci-dessus اذا la première expression 7 sur 5 fois 2 sur 3 يعني هاد ليليف الاول ما دارش l'inverse يعني هذا غلط. l'expression b 7 sur 5 fois 2 sur 3 هاد ليليف عاوتاني ما دارش اذا خلاها كيما قلب الاول. اذا نقلب لو بروميير نومبر اللي عندكم في المانيول وهذا خطا. ليليف لان هاد دابا بحال هاد النوع ديال لي زيلاف كيخلط بين لو بروميير نومبر ولو دوزيام. راه حنا كنكتب واش كنسبقوا هذا ملي كنكتبوا ملي كنبغي نكتب هادي غنبدا من المقام هاد البسط. ها لو بروميير نومبر هو باش كنبدا نكتبو. ها لو دوزيام نومبر. L'expression C 7 sur 5 fois 3 sur 2 هي اللي صحيحه. دونك l'élève اللي دار l'expression C هو اللي عنده جواب صحيح. et l'expression D 5 sur 7 fois 3 sur 2 هذا حتى هو عاوتاني دار l'inverse ديال البروميير نومبر ودار l'inverse ديال لو دوزيام نومبر وهذا غير صحيح. دونك نتمنى انكم استفدتوا من لا فيديو ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.